مساء الخير البنات ومرحبا بكم مشتركين جدد، نرحب بكم. طبعا اكيد اللي جاو كامل من عند الاخت ناديه نقول لهم مرحبا بكم كامل، ومشتركين القدم نقول لكم العتبة لينا والدار ليكم يا اغلى واحلى ناس على قلبي. اليوم كيما راكم تشوفوا هذه تحلية تستاهل كامل فمكم، تحلية سهلة. وكما على بالكم كل يوم خميس يكون الزوج نهار الجمعة ماهوش خدام ونكونوا سهرانين، ندير تحلية باش نسهروا بها، تكون بالطبع والشان. وكما معودتكم تحلية خفيفة ظريفة ليه ليه. وبالمناسبة هذه التحلية شتا عند الاخت ام لوجين، ما شاء الله تحلية جات روعه، ربي يعطيك ما تتمناي. On dirait crème dessert هذاك. دوكا تشوفوا المكونات كامل، نروحوا نشوفوها مع بعض، تقولي crème dessert تشهي تشهي. نتمنى تجربوها لوليداتكم وتفرحوا كامل وليداتكم. مشتركاتي على بالي بلي كامل فحلات وشاطرات الله يبارك. هيا نوضوا شمروا على يديكم، تحلية خفيفة ظريفة تقدروا درك تنوضوا تحضروها. هنا كما راكم تشوفوا المكونات دائما شوية شوية هكا على بالكم، ما تكون ماهيش، ما نقولكش اقتصادية، نكذب عليك الا قلت لك اقتصادية، ولكن تحلية ماهيش هذيك التحلية اللي تتطلب بزاف من الحوايج. شوية شوية تكوني مخبيتهم وانتي درتي تحلية ما شاء الله. هنا درت اقل من نصف اللتر حليب باش يجيني حاكم روحو، واحد كيس flan نواره بذوق الشوكولا، زوج مغارف هنا تاع كاكاو، فرغت مغارفه، وهنا مغرف صغيرة تاع الشوكولا تاع الحليب، وهنايا زوج مغارف تاع نشا، درت مغرفه وخليت. انتيا كل ما كانت الكمية اكثر ضعفي، كل ما كانت حبيتي ديري مثلا ريتل ضعفي الكمية. وهنايا رحت جبت هذا الطاس تاع الزجاج، حطيت فيه ال crème chantilly، وهاني نحط في الحليب بارد. حبيت هذه الخطرة نطلعها بالحليب، كل خطره كيف انا دائما تقريبا نطلعها بالماء، ولكن هذه المرة بدلت رايي درتها بالحليب وجات واش نقول لكم بنتها روعه. هنا بعد ما طلعتها نديرها في la poche ونديرها في الثلاجة تبرد. حاجة سهلة وبسيطة وما نحبش نكثر عليكم الخطوات. عندي هذا ال biscuit، biscuit رخيص ماهوش غالي، في متناول الجميع. هنا شوفوا الخليط كيفاش كان ثقيل ما شاء الله. حركته برد باش ما يتكسروش لناش les verrines. دائما حافظوا على حوايجنا، ما عطاوهم لناش باطل، شريناهم بالدراهم. كيما راكم تشوفوا حافظوا على حويجاتنا ونديروا الشيء البسيط. كما قلت لكم اللي عندها المكونات تنوض تشمر على يديها ودير. البسكوي هذا كان بالشوكولا روعه، واش نقول لكم هايل. الا ما عندكش ديري بيمو، الا ما عندكش ديري برينو، اي نوع كان عندك ديري. هنا نسي كيفاش نغطسها الداخل ونضيف كامل الكمية اللي انا داروا لي 4 les verrines، اقل قلت لكم من نصف رتل، عفوا من نصف لتر من الحليب. وزدت اللي بقالي فرغته من الفوق، وهاو لكم الشكل النهائي وشهيتكم في الجنة. وهنا ما عليا نقول لكم bye bye ومع الف سلامه حبوباتي.